نبغي نشكر موقع وداد ناسيون على هاد الزيارة ديالهم ليا اللي رفعت من المعنويات ديالي. كنبغي نشكر بهذه المناسبة جميع الجمعيات اللي قاموا بالزيارة ديالي، سواء البيت ديالي او يسولوا عليا في الهاتف النقال. فهذه بالنسبة لي انايا فهي التفاته كبيره، لان كتشوف ان جماهير وكتشوف جمعيات وناس تيبغيوك رغم الاصابة فهما معاك. من ناحية الاصابة ديالي ف يوم الاربعاء فتعرضت للاصابة على مستوى ال adducteur. الطبيب فريق السي عبد الرزاق هيفتي فمنحني الراحة لمدة ديال 8 اسابيع. بهذه المناسبة عاوتاني كنتمنى زفاف مبروك للاعب ديالنا ياسين الرامي والصديق ديالنا. نتمنى ان شاء الله المقابلة ديال المغرب التطواني اللاعبين انهم ان شاء الله اللي تعطاهم الثقة يقدموا واحد المردود جيد، لاننا في امس الحاجة للثلاث نقاط. نتمنى ان شاء الله ان مزيد من الافراح للجماهير الوداديه.